العمل لو معمول مكتوب بوقت أطول وكذا كانت الحلقات الأخيرة ممكن تكون أحسن. أنا راح أقول لهي الناس هذا العمل لو كاتبه ب7 سنين هيك راح أعمل حلقاته الأخيرة. نحن ما اليوم ما بنتحذر، يعني ما بنقعد بنصنع عمل بالتحذير. نحن ناس بنعرف حالنا وين رايحين وبنعرف شو عم نطرح، وأنا لما بكتب الحلقة الأولى بعرف شو بدي أقفل، لوين رايح. إذا بكتبه ب7 شهور هذا بفضل تكنيكنا، بفضل خبرتنا، بفضل تعبنا على حالنا. اليوم صرنا قادرين نعمل مسلسل نكتبه ب7 شهور ونصوره ونعرضه وينجح. هذا أبدا يعني مو أنت راضي عن المسلسل؟ كل الرضا. يعني أكيد هو عمل جماهيري. نعم. كرمال هيك أنا بناقشه اليوم وبحيي جماهيريته، وأنا من جمهور هذا العمل اللي تابعته بأدق تفاصيله. بيسعدني رأيك. وأنت بتعرف يامن. صح. بس أنا بدي غوص معك أكتر، لأنه اليوم في نموذج عم بيطرح أفكار ناجح ولكن يقابل بالنقد.